السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي التلاميذ، نلتقي وإياكم من خلال مركز تنمية الإبداع الدولي في العراق، ومعكم معلمة العلوم آمنة حميد. ولدينا اليوم علوم الصف الثالث والدرس الثاني من الفصل الثاني، علاقات التغذية عند الحيوانات. سأتعلم في هذا الدرس أن هناك علاقات تغذية مختلفة بين الحيوانات. تنوع علاقات التغذية بين الحيوانات مهم للنظام البيئي. تعتمد الكائنات الحية في تغذيتها بعضها على بعض، أي الكائنات الحية الواردة في الصورة تعد غذاء لكائنات حية أخرى. مثلا الدب ربما لا يعتبر كغذاء لحيوان آخر، ولكن الحيوان الذي يتغذى عليه الدب قد يكون الأسماك. هذا الحيوان هو يعتبر غذاء للإنسان أيضا. استكشف أو ماذا أشاهد في حديقة حيوانات عامة. تجربتنا إنه هسه نحتاج أشياء نحتاج إلها، مثلا قفازات، قلم، أداة الحفر، عدسة يدوية، ورقة. راح هؤلاء التلاميذ راح يقومون بجولة استكشافية بالحديقة، إنه راح يحفرون التربة ويلاحظون شنو بيها نباتات، شنو بيها ديدان، شنو بيها كائنات أخرى، ويشوفون شنو العلاقة بين هاي الكائنات وبين هاي النباتات. بعدين ينظمون أو يرتبون بالتسلسل الكائنات الحية اللي يمكن أن تكون غذاء الكائن آخر، وينظمون عرض أنه يضمنون هذه النتائج اللي توصلوا لها زملائهم، وشنو علاقات هذه الكائنات الحية المختلفة. مثلا عندنا الديدان، هي تتغذى مثلا على النباتات أو على أوراق النباتات. مثلا هذه الديدان منو يمكن أن يأكلها؟ مثلا تأكلها الدجاجة أو تأكلها حيوانات أخرى. فهذه هي العلاقة بين الكائنات الحية المختلفة. كيف تحصل الكائنات الحية على غذائها؟ مثلا احنا نعرف انه النباتات هي كائنات حية، وتعتبر هذه الكائنات هي تسمى المنتجات وليس المستهلكات. المنتجات يعني هي بإمكانها أن تصنع غذائها بنفسها بعملية البناء الضوئي، يعني إنه هذه الكائنات معتمدة على ذاتها بالحصول على غذائها. هسه لو نريد نعرف المنتجات أو تعريف المنتجات، وهو مهم، وهي الكائنات الحية التي تصنع غذائها بنفسها مستخدمة طاقة الشمس، كالنباتات على اليابسة والطحالب في البحار. النباتات كلها اللي على اليابسة مثل ما نلاحظ هي اللي تصنع غذائها بنفسها. تصنع الكائنات الحية المنتجة غذائها بنفسها بواسطة شنو؟ ضوء الشمس. قلنا إنه هي تحتاج إلى ضوء الشمس والماء والأملاح وأيضا الهواء. لو نلاحظ هذا الفيديو اللي يعني يوضح صور بعض أنواع من النباتات اللي هي كائنات منتجة.
المستهلكات. المستهلكات اللي يقصد به أنه الإنسان والحيوان يعتبر مستهلكات، الإنسان والحيوان يعتبر من المستهلكات. ليش؟ لأن هو يتغذى على المنتجات. مثلا أكو مستهلكات تتغذى على المنتجات فقط، مثل ما قلنا نسميها آكلات نباتات، أو مستهلكات تتغذى على المنتجات وتتغذى على المستهلكات أخرى. مثلا السمكة هي مستهلك، أو الدجاجة هي مستهلك، لكن الإنسان شنو يتغذى؟ يتغذى على النباتات ويتغذى على هذه المستهلكات اللي هي الدجاجة أو السمكة. إذن المستهلكات هي الكائنات الحية التي لا يمكنها صنع غذائها بنفسها، مثل منو؟ يعني مثل الإنسان والحيوانات. نقدر نصنفها حسب نوع غذائها. مثلا عندنا حيوانات آكلة نباتات، هاي تأكل منتجات فقط، يعني تأكل بس نباتات. وحيوانات تأكل لحوم أو نسميها آكلات اللحوم، هذه تأكل مستهلكات أخرى أو حيوانات. أكو بعد حيوانات هي مختلطة التغذية، مثل ما قلنا مثل الدب والدجاجة تأكل المنتجات والمستهلكات. هذه هي الحيوانات في الصورة تمثل مستهلكات، هي تتغذى تغذية نباتية. لو نلاحظ هنا أنه الحصان يتغذى على النباتات، مثلا هذا النمر هو يتغذى على اللحوم، يتغذى على المستهلكات. هذا النمر أيضا يتغذى على الغزال أو على اللحوم، يتغذى على المستهلكات، يعني مستهلك يتغذى على مستهلك. مثلا هذا الحصان يتغذى على المنتجات فقط، يتغذى على النباتات. مثل ما نلاحظ هذا النمر يتغذى على المستهلكات فقط، يتغذى على اللحوم. أيضا هذا النسر يتغذى على اللحوم. الغزال يتغذى على النباتات فقط، على المنتجات فقط. نأتي إلى الصورة الأخرى اللي هي الصورة أبقار في المرعى تتغذى الكائنات المستهلكة على الكائنات المنتجة، يعني الأبقار تعتبر مستهلكات والنباتات تعتبر منتجات. كيف تعتمد الكائنات الحية بعضها على بعض في غذائها؟ شلون تعتمد هذه الكائنات الحية بعضها على بعض بغذائها؟ طبعا لما تعتمد الكائنات الحية على بعضها البعض بغذائها تسمى هذه بالسلسلة الغذائية. مثلا عندنا احنا قارين بعض القصص انه الذئب مثلا التي ارتبط فيها اسم الذئب بالحمل، او اسم القط بالفأر. يعني مثلا احنا ندري انه بكرتون توم وجيري انه مثلا التوم دائما يطارد جيري، يعني شنو؟ القط يطارد الفأر في سبيل انه يأكله او يتغذى عليه. هذه تعتبر سلسلة غذائية، يعني فكل كائن حي يرتبط بكائنات حية أخرى، هذه تسمى سلسلة غذائية. طبعا يحتاج إلى طاقة لينمو ويعيش. هاي الكائنات الحية بعضها على بعض تعمل على توفير الغذاء بعضها مع بعض، يعني أكو علاقة بين هذه الكائنات، كائن يوفر الكائن حي آخر. مثلا هاي الكائنات المستهلكة اللي تتغذى على المنتجات، هذه الكائنات يسمى هاي العلاقة شنو تسمى؟ بالسلسلة الغذائية. لو نعرف السلسلة الغذائية هي تغذية المستهلكات على المنتجات، هي تغذية المستهلكات على المنتجات. لو نلاحظ انه هذا الفأر هو يتغذى على شنو؟ يتغذى على الأعشاب. الأعشاب طبعا هي على شنو تستمد؟ من طاقتها؟ طبعا هي تصنع غذائها بنفسها بمساعدة ضوء الشمس. هذا الفأر يتغذى على الأعشاب. الفأر منو ياكله؟ تاكله الأفعى، الأفعى تأكل الفأر. منو يقدر ياكل الأفعى؟ النسر يمكنه أن يأكل الأفعى، النسر يمكنه أن يأكل الأفعى. أعيد، هذه السلسلة الغذائية، هذا مثال على السلسلة الغذائية، إنه الأعشاب الفأر يأكل هذه الأعشاب، والأفعى تأكل الفأر، والنسر يأكل الأفعى. مثل هذه إنه مثلا هذا الحشرة تتغذى على النباتات، والضفدع يتغذى على هذه الحشرة. الأفعى هي بإمكانها أن تأكل الضفدع، والنسر يأكل الأفعى.
هذا مثال السلسلة الغذائية أو علاقات هذه الحيوانات مع بعض، وشون إنها يوفر كل حيوان غذاء للآخر. عندنا مثال السلسلة غذائية أخرى، مثل هذه الحشرة هي تتغذى على النباتات. طبعا النباتات تستمد طاقتها من ضوء الشمس. هذه الحشرة تتغذى على النباتات. الضفدع يتغذى على هذه الحشرة. الأفعى تأكل الضفدع، والنسر يأكل الأفعى. لكن هذا النسر في حال موته إنه الكائنات راح تحلله أو يتهالك أو ينتهي أو يصبح لا شيء يعني بفضل هذه المحللات. هاي الصورة الأخيرة تعتبر الكائنات محللة تعمل على تحليل الكائن بعد موته. هذا ما يخص نموذج السلسلة الغذائية في البيئة اليابسة. طبعا هاي السلاسل الغذائية كلها تبدي بنباتات، كلها تبدي بكائنات منتجة تسمى نباتات. طبعا والكائنات المستهلكة تعتمد على شنو؟ على المنتجات. يعني بعض الحيوانات مثل قلنا الفأر هذا يقدر يأكل نباتات، وبعضها الآخر مثل الأفعى الصقر يأكل لحوم. هذه الحيوانات تشترك في أن طعامها يتكون من لحوم. مثلا قلنا الأفعى والصقر أنه يشتركون أنه يعني تغذيتهم تكون على اللحوم. طبعا البيئة المائية أيضا بها سلاسل غذائية متنوعة. مثلا عندنا الأسماك الصغيرة تتغذى على الطحالب، نعتبرها الطحالب المنتجات لأن هي تصنع غذائها بنفسها. الأسماك الكبيرة تتغذى على الأسماك الصغيرة. الإنسان ماذا يقوم؟ يأكل هذه الأسماك الصغيرة والكبيرة. طبعا هاي الطحالب كائنات منتجة تتغذى هذه الأسماك الصغيرة الجميلة على الطحالب، بينما الأسماك الكبيرة تتغذى على هذه الأسماك الصغيرة. هذه سلسلة غذائية في البيئة المائية. طبعا تحصل بعض الحيوانات على غذائها من افتراس حيوانات أخرى. الحيوان اللي يأكل حيوان مثلا عندنا النمر يأكل الغزال. النمر شنو أسميه؟ أسميه مفترس، أسميه حيوان مفترس. بينما الفريسة اللي مثلا تشرد من المفترس، مثلا الغزال يشرد من شنو؟ يشرد مثلا من النمر أو من الأسد. ها شنو أسمي هذا الغزال؟ أسميه فريسة. مثلا عندنا حيوانات مفترسة مثل الأسد، النمر، الصقر، الفهد، الضبع، مثل ما جاي يلاحظ هذا حيوان مفترس. هذه هي الحيوانات المفترسة. حيوانات مفترسة عندنا مثل هذا النمر اللي طارد فريسة الغزال، فريسته اللي هي الغزال. عندنا هذا النمر اللي هو انتهى من أكل فريسته. عندنا مثلا هذا الثعلب اللي يتغذى على الأرانب. هذه هي الحيوانات المفترسة. مثلا عندنا هذا النمر اللي هو حصل على فريسته، اللي هو النمر يعتبر حيوان مفترس، والغزال الفريسة. الغزال هو يعتبر حيوان فريسة. النسر يعتبر حيوان مفترس، وهكذا بقية الحيوانات بين مفترس وفريسة. طبعا نقرأ الصورة. ما نوع تغذية الحيوان الظاهر في الصورة؟ النمر يتغذى على اللحوم، تغذيته على اللحوم، وهو حيوان مفترس. أتتبع سلسلة غذائية تنتهي بطائر. أتتبع سلسلة غذائية تنتهي بطائر. مثلا شنو سلسلة غذائية تنتهي بطائر؟ مثلا عندنا أي طائر. مثلا عندنا الحشرات تتغذى على النباتات، أو هذه مثلا الحشرات تتغذى على النباتات. منو يقدر يأكل الحشرات؟ الطيور يمكنها أن تأكل الحشرات. إذن أصبح أنه الحشرة تتغذى على النباتات، والطيور تتغذى على هذه الحشرات. الطيور تتغذى على هذه الحشرات. نأتي إلى مراجعة الدرس: ما المنتجات وما المستهلكات. ما المنتجات
وما المستهلكات. طبعا قلنا المنتجات هي الكائنات الحية التي تصنع غذائها بنفسها مثل النباتات، أما المستهلكات فهي الكائنات التي لا يمكنها أن تصنع غذائها بنفسها مثل الحيوانات. اذكر أسماء 3 حيوانات مفترسة وفريسة لكل منها. طبعا حيوانات مفترسة عندنا مثل النمر، الأسد، الضبع. هذه حيوانات مفترسة. الحيوانات فريسة مثل الغزال، مثل بعض أنواع الطيور، مثل الديدان تعتبر أيضا فريسة لبعض الحيوانات إلى آخره. اكتب عن سلسلة غذائية أنا جزء منها. يعني مثلا إنه الأسماك تتغذى على الطحالب الموجودة في الماء. الأسماك الصغيرة تأكل الطحالب، والأسماك الكبيرة تأكل هذه الأسماك الصغيرة. الإنسان يتغذى على هذه الأسماك الكبيرة، وأيضا يمكنه أن يأكل الأسماك الصغيرة. يعني الإنسان أيضا هو جزء أو هو كائن مستهلك يتغذى على اللحوم ويتغذى على النباتات، أي يتغذى على المستهلكات ويتغذى على المنتجات. أفكر بوجبة غداء تتكون من قطعة خبز وبعض الخضار بالإضافة إلى قطعة لحم، وأوضح كيف أنها جزء من سلسلة غذائية وأرسم هذه السلسلة. طبعا احنا عندنا الخضار، مثلا نقدر نقول الخضار والخبز، وأيضا قطعة اللحم تعتبر مثلا احنا جبناها مثلا من لحم خروف أو لحم غنم إلى آخره. وكذلك الإنسان يتغذى على هذه الكائنات، مثلا اللي هي الخروف تعتبر كائن مستهلك، والنباتات تعتبر منتجات. لهذا اليوم انتهى درسنا اللي يخص الكائن. ننتقل إلى مراجعة الفصل الثاني لعلوم الصف الثالث، المفردات. اكمل الجمل أثناء باستخدام المفردات ما بين القوسين. المنتجات: آكلات النباتات، آكلات اللحوم، السلسلة الغذائية، مختلطة التغذية، مستهلكات، المفترس والفريسة. لدينا النقطة الأولى: أولا تتغذى فراغ على النباتات فقط، يا هي آكلات النباتات. ثانيا فراغ توضح كيف تنتقل الطاقة أو الغذاء من كائن حي إلى آخر. توضح كيف تنتقل الطاقة من كائن حي إلى آخر، السلسلة الغذائية. تتغذى الكائنات فراغ على المنتجات والمستهلكات، يا هي مختلطة التغذية. مختلطة التغذية تتغذى على المنتجات وعلى المستهلكات. 4. تصنع فراغ غذائها بنفسها. منه النباتات أو نقول المنتجات هي اللي تصنع غذائها بنفسها. 5. تتغذى فراغ على الحيوانات فقط. قلنا الكائن اللي يتغذى على الحيوانات فقط يعتبر آكل للحوم، إذا نكتب بالفراغ آكلات اللحوم. 6. يتغذى النمر على الغزال، والنمر يعد فراغ. النمر شنو يعد؟ أحسنتم، يعد مفترس، حيوان مفترس. أما الغزال فيعد حيوان الفريسة أو فريسة. المهارات والأفكار العلمية. أجيب عن الأسئلة الآتية بجمل تامة. التصنيف: أصل بخط بين الكائن الحي ونمط تغذيته. عندنا الحقل الأول: الإنسان، الفأر، الحصان. الحقل الثاني: آكلات نباتات، آكلة لحوم، ومختلطة التغذية. الحقل الثالث: النحل، الأسد، الخروف، وسمك القرش. لو نلاحظ هنا إنه إيش راح نسوي؟ راح نقول آكلة النباتات. آكلة النباتات، منو يأكل نباتات؟ منو يأكل نباتات؟ عندنا منو يقدر يأكل نباتات؟ عندنا الخروف، نجر خط من كلمة آكلات النباتات إلى الخروف. عندنا بعد النحل يعتبر تغذيته على النباتات على رحيق الأزهار، والحصان يتغذى على النباتات، والفأرة أيضا تتغذى على النباتات. هذه كلها شنو هاي؟ تتغذى على النباتات، تتغذى على النباتات. نأتي إلى آكلات اللحوم. آكلة اللحوم الحقل الثاني اللي هو الأسد يأكل اللحوم، نجر خط من كلمة الأسد إلى آكلة اللحوم. وسمك القرش أيضا يأكل اللحوم، سمك القرش يأكل اللحوم، نجر خط من سمك القرش إلى اللحوم. مختلط
مختلطة التغذية عندنا هنا مطينا مثال فقط على الإنسان، هو مختلط التغذية، نجر خط من الإنسان إلى مختلطة التغذية، نجر خط من مختلطة التغذية إلى الإنسان. 8، أرسم سلسلة غذائية تتضمن 4 كائنات حية. طبعا السلسلة الغذائية هي تبدي بكائن صغير، مثلا حشرة، بعدين الحشرة من يقدر يأكلها؟ نقول مثلا الديدان. من يقدر يأكلها؟ الدجاجة تأكل الديدان أو تأكل الحشرات، الدجاجة تأكل الحشرة. الثعلب هو يقدر يأكل الدجاجة، الثعلب يأكل الدجاجة. بعد من يقدر يأكل الثعلب؟ النمر يقدر يأكل الثعلب، النمر يقدر يأكل الثعلب. أعيد، الدجاجة تأكل الحشرة، والثعلب يأكل الدجاجة، والنمر يأكل الثعلب. التفكير الناقد، النقطة 9، هل يتأثر الإنسان لو كانت جميع الحيوانات تتغذى على النباتات، ولماذا؟ طبعا أكيد يتأثر الإنسان لو أن كل الكائنات هي تتغذى على النباتات، نقول جميع الحيوانات تتغذى على النباتات. ليش؟ لأنه لا يستطيع الحصول على غذاء النباتي والمهم له. يعني مثلا لو هاي كل الحيوانات تتغذى على النباتات، مثلا نقدر نطبخ باذنجان، نقدر ناكل فاكهة، مثلا نقدر ناكل خضروات، هاي كلها ما نقدر ناكلها. ليش؟ لأن مثلا جميع الحيوانات هي تتغذى على النباتات، فما يبقى لنا بس لحوم، وهذا غذاء غير كافي، لأن معظم الفيتامينات والمعادن هي موجودة بالخضروات والفواكه. نقطة 10، كيف تصنف الحيوانات وفقا لنوع غذائها؟ شلون نقدر نصنف الحيوانات وفقا لنوع غذائها؟ طبعا يمكن أن نصنف الحيوانات إلى آكلات نباتات، آكلات لحوم، ومختلطة التغذية. إلى آكلات نباتات، آكلات لحوم، ومختلطة التغذية. هذا يمكن أن نصنف به الحيوانات وفقا لنوع غذائها. إلى هنا تنتهي أسئلة الفصل أو حل أسئلة الفصل الثاني. إلى اللقاء أحبائي في الدرس القادم.